3 صار ايام. 3 ايام. هذا لازم ينام يمي بالمستوصف. إيه. يبقى لحد ما يصير زين يلا طلعوه. ما نقدر. راح بيتنا اسجل بعيد. علاج. بيتنا بعيد يا كلش. انزل عمو، انزل، خلاص هسه اختك، انزل. تعالي انت. صيدي عمو، صيدي. هاي حرارتها مرتفعة، ادري شلون ما اقنع جهاكم ما تحافظون عليهم. يلعبون بالماي ما له هوار. ما له هوار. يلعبون. تعال. تعال تمرضوا. تعال حجي، خل اسجل لك علاج. دكتور، ترى بعض الدكاترة يفحصون الدواء. جيناكم ليش مرة؟ يعني انت تشوه بشغلنا، يعني تستهزئ بشغلنا؟ اللي فوق اللي فوق شغلتهم ما مضبوطة. احنا شغلتنا مضبوطة، وانا راح اسجل لك علاج وزي ما شاء الله عليك. انا ترى جيت جينا من منك يعني بغداد بعد. وانا ما صار لي تقريبا شهر بهذا المستوصف. نعطينا. وانت شفت المستوصف ايش قد ما تعبان، يعني قبل الدكاترة ما معتنين به. جينا على الله عليك بعد. نعطيهم جدد يفحصون الدواء من اللي فوق اللي فوق. حجي، انت بعدك ما تعرفني. هذا العلاج. ولا مو حجي ولا. عيني حجينا. هذا هذا مشروب. هذا العلاج استعمله 3 مرات باليوم. كم قبق؟ واحد الصبح، واحد الظهر. في مقدار واحد. اها. وعندك هذا السيرون. ايه. تعطيه للطفل. للطفل بوقت واحد. مش وقت ما تصعد حرارته. تنطيه له، هم اعتبر مرتين باليوم هذا. يابا هم يمشون حفاي حفاي. ايش قد كشفيه؟ كشفيه 25. هاي 25، بعد من هو كذا بعد 25 يعطيك. بعد شوفنا شوية. والله العلاجات غالية، يلا توكلوا. يلا تعالوا. يلا اللي بعدهم تفضلوا. بعد تخليهم يلعبون بالاهوار. يلعبون بيها كل النهار، كلها يلعبون بها. يباك على جهال.